كما نرى أمامنا الآن قلعة قايتباي. أنشأ هذه القلعة السلطان الملك الأشرف أبو الناصر سيف الدين قايتباي على مساحة 1755 متر في موقع الإسكندرية القديم، وقد بنيت تلك المساحة أسوار القلعة الخارجية واستحكاماتها الحربية، بينما بني البرج الرئيسي في الجهة الشمالية الغربية. والله ايه بتقول ايه؟ بتقول ايه؟ فيديو تعالى طب معانا تعالى لا انا مش والله اسكندرانيه زيكم. ميرسي شكرا الله يخليك. انا اسكندريه والله مش من السياح. هذه قلعة قايتباي كما نرى أمامنا. أدهم السلام عليكم. لا يعني هو في حد جوه وفي حاجه جوه ولا ايه؟ اهم حاجه جوه والله عايزه اعمل لكم سياحه، بس عايزه انشط السياحه في البلد. على الفيسبوك بس على طول تويتر وكل حاجه بس مش مين ده؟ تويتر وفيسبوك واليوتيوب والمواقع الاخباريه والمواقع الاخباريه وكله. ده ايه ده بقى؟ دي بقى حضرتك تعالى اسكندريه تعالى عشان اوريك على بص اهم حاجه عشان بقى 535 سنه. كام؟ 535 سنه 535 سنه. البلاط اللي احنا دايسين عليه ده دي بقى 535 سنه. انا سلطان كايتباي. ما شاء الله ما شاء الله. انزلوا بقى عشان عايز اصور معايا انا وكل ظباط على السينما. ده الباب ده فنان اسكندريه القديم. الله فعلا حاجه رائعه. دي حاجه اسمها ثقافه المغرب. في حاله هجوم عليهم في حاله الهجوم الباب اللي فتح كانوا عاملين من المطبخ في مطبخ هنا يعني. والله كان في زمان مطبخ هنا. ده متحف من بحاول اشغل الفلاش. كده شغل شويه. على بالي خالص. في حاجه بقى المسجد اللي كان فيه مدرسه دي كانت لسه فيها 4 مدارس. الله بس اكني فعلا انا اكني ماشيه في حاجات قديمه بتاعت مغارات قديمه. بص حضرتك ده الاساس بتاع فارس اسكندريه دي. ياه دي كانت اسمها جزيره فارس. جزيره فارس ايوه طبعا معروفه. كانت جزيره لوحدها كده ايه. بس انا دلوقتي اكني بالظبط ماشيه في ذكريات الزمن الماضي. الماضي الجميل. دي بقى خزان الميه كانوا بيشربوا منه عشان بيخزنوا فيه ميه المطره ومع ميه بيجيبوها من بره ويخزنوها في هذا المبنى. شوف انا اسكندرانيه بس انا ما كنتش باجي الحاجات دي انا من زمان بقى. جيت على ايامنا احنا بقى. سبحان الله ليا نصيب. وايه اللي هناك ده؟ دي بقى حاجه اسمها يعني سداد.
سرداب. دي كان يعني لما في حاجه عايز ينط عليه بينط منه على البحر. والله. يعني هو كان عامل كل حاجه ما فتناها يعني. بس هو عامل عشان في الحقيقه الخشب ما كانش يعني. الاطفال طبعا بيجري حرام بيجري بيهوي طبيعي. بس هنا المكان فعلا بيفكرني فعلا بنفس ذكريات الزمن القديم. طبعا هو تاريخ. سبحان الله. في بقى كان برضه لو في حاله هجوم عليهم يبقى في هنا جنود واقفين كده سلالم بيقف هنا ايه يبقى معاهم حسب التسليح بتاعه. دي عشان كانت دي القلعه اللي كانوا بيحموا بيها المينا الشرقيه، بيحموا بيها اسكندريه وقتها. بالظبط. دي بقى خزان ما هتبص عليه بقى جميل بقى عمق 16 متر في 4 في 4 كانوا بيشربوا منه يعني؟ لا ميه المطر ومع ميه الشرب عليه بس ما تحطش ما تخليش. سبحان الله. دي بقى في دي بقى ايوه يا خبر. جوه كده في اوضه 4 في 4 جوه. ياه. حاجات بس انت يعني برافو عليك، انت يعني عندك معلومات قويه جدا. كان 12 سنه في المدرسه. لا برافو عليك والله. هي اوضه حبوب. دي فاضيه ما فيهاش حاجه. اوضه حبوب كان بيحط فيها خزين. كانت الشمس بتشرب من تقوم فتبقى فيها عامله درجه حلزونيه عامله عشان الشمس تبقى فيها فتره طويله يبقى دافئ. الله فعلا رائع. عشان كده السياح فعلا بيحبوا الاماكن ديت وبيقدروها. لا احنا بس احنا مش احنا غصب عننا ملهيين في الاحداث اللي احنا فيه، فمش فايقين الاثر بتاعي. بس فعلا ده ايه ده بقى؟ المسجد بقى دي كانت مدرسه. كانت مدرسه ولا مع مزاج مستنيه. كانت ايام القايد باي كانت مدرسه؟ مدرسه هي المذاهب الاربعه. والله. مالته حنيفه وابن حنبل. معلش التنميه بالتصوير اللي بالك بقى عشان في سيارات عاليه وواطيه.